بعلت بيت لعلواي مرح إيران بمتقعت نفرت أمريكان إسرائيل بزبز حمو قداتي لومي كابز عالم بموت تفليام عبت دبداب مسبع البيتا خمز نبرز زنقر الله سيت آيات الله شعو معلتي أي موتتن لوم خمز عرفت تحبيروم بمسرت سبساب الجزيرة منصوره كوجاسته باقرزاده بعل بيتا آيات الله على خامينه عب طهران أبزركب منبر بيتو دحر مغتالو دحر خلطة معلتي مويتام منقستاويت معكن زينا إيران بسنبتاب زوصات وصبصاب قوال آيات الله سب أي قوالون قوال عمتن كلتو ورحن قوالون عبت دبداب كم استقتلو حبيران إيرام باقار زادة أبحاد شحن شعاتم إتون سوسان حموشتنيا مس خاميني تمرعيام مس خاميني 4 أوداتن كلتا أوالدن وليدوم باقار زادة قوال 7 شعاتن عمت إيانيرام عب مرحنة هاجر زخون هزباو حلافنت أي نبران ويدما وقعو ترا أي تسعوتتن عب كلتا شحن 11 مس منقستاويان معكنات زينا أبز قبرتو على محتت بزعبا أقال سأنصار تقدمي سورة 19 شعاتن زنبر الشاه مستحتتت تزعبي تراي نسو مالت خامني سرحو بسلام متان كسرح عبيت يهدو هواهو معك أبيني رب مبال مليسام كتسيلا تأثيرون كله بزعبا أبيتنا زنبرت أجمعت ولا حان تخين جركو كل سلامي نابلكو يتهدادون تصبعوا ينقرون يرى دحر مبال عم زرقة حبررت صحفات وي بامفليت ملأختي محازن سندات أم حبان نتفتي نيران انتخونا زم عمامات زنيتو ويكا زخرعو ايكونون وين عشتيو ميلام بعال بيتها سراح جزا ويدما بيت حق زواز فلت انتخوين مستحاتة دما باقر زاده عبز اوان زين خحجزن غزي يبلون كحجزنون ايصبيني بمبال مليسام بزعبا بعال بيتا نسكرن كلا حدا نخالوت ابنت كون زخل زدن بحر زلو ولا اكو مبزحتو غزي كاب سراح دخيمون اب غزي يمص انتونه مسراح زتاساسور صقمات اب غزا ايمصومنيو ويكا ايزاربلومنيو إلام President Donald Trump أدلاين تخوينو ناب إيران أقار سراويت كنأتو نخيلينا يبل ترامب لومسوني مس نيويورك بوست أبز قبروك على محتت أبالا سراويت أمريكا أدلاين تخوينو ناب إيران كأتو خمزة فكر نتا معكن زينا قليس الله ترامب خمزة عين السقومتي خسعبو زخيل بوليتيكا وسعبين انتقبال ندم سلط أكبل زلو وتقولون كمزي عطو ويزي قدسو يقلص እቲ ፕሬዝደንት ምስ CNN ኣብ ዝገበሮ ካልእ ቃለ መሕተት ኣበርቲዕና ክንሃርሞ ማይ ጀመርና ኣለና ድሕሪ ምባል እቲ ዓብ ማዕበል ብሕጂ ክመጽእ ብምባል ኣጠንቂቑ ሓደሽቲ ጸብጸባት ስለ ኣሜሪካ ማእከል ወኪል ስለ ኣሜሪካ بقدام إسرائيل هيمانتها مرحي إيران كتتقعن كتقتلن كم زحجزا تحبيروم بمسرة أبصاب نيويورك تايمز CIA نأوارح من قسقاسات العلواي مرحن لعلوت أزز سراويتن إيران تقتاتلو توم أزز سراويت قدام نجوه أب طهران أخيبا كم زكايدون فليتنيروم CIA نتسليا وحبريتا إسرائيل هبوا إسرائيل لما نتمتقع تفصيماتهم عبت تمال زنبرة أمريكان إسرائيل بلفنت قبل إيران زكايرو متقعتي إسرائيل أم قنصار لعلوت مرحت إيران كتتكورن كلا أمريكا دما أوتها دراويان بوتاتات كم زتقعتيو زنقرلن بمتقعت إسرائيل عزاز إسلاماوي حلوى ثورة إيران IRGC محمد باكبور منستر مكلغال عزيز ناصر زاده أدميرال علي شامكان زركبون بزحات العلوت حلفتي كم اتقتلو تقريزهم بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب عبت أور حسنة زنبرو كينات أمريكا آيات الله على خاميني أبي كم زلو خمت تفلتن قتلون تدليم دما أزيو قليل مخانون قليس من باروز ذكريوم وكال أيهود أبل بايتو إيران نقتلت خامني خنينو وكيل أيهود بايتو إيران دكتور همايون سامه نقتلت آيات الله على خامني بتر خنينو سامه أوقعو مجلس يونا تقتلت زي فتحو قبل بمجلس نتن صلاة زبلن أمريكان إسرائيل وقيسو بفلاين إسرائيل كمت مرحت إيران زبلو صيوناوي سرعات بمبال وقيسوا نخامن دما نناصنتن حادنتن هاجراو خبرتن إيران توفي مرحب بمبال نيدوو سامه بتقتلت تفترة قطعن أب هو بلا خمز غيار أتنكيغو أبتي هاجراو زحزن فتصامه وي تراجدي لزغلصو نملا حزب إيران صنعت يهابكم يلو أمريكا
ድሕሪ ቅንዲ ቤት ጽሕፈት ፍሉይ ሰውራዊ ሓለዋ ብደብዳብ ምዕነዋ ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ሓይልታት ጸጥታ ኢራን ክልተ ኣማራጺታት ከም ዘለኦም ንሳተን ከዓ ወይ ስዩም ክብሉ ወይ ክቕተሉ ምዃኖም ኣጠንቂቑ። ትራምፕ ኣብ ዝሃቦ ናይ ቪድዮ መልእኽቲ ሓለዋ ሰውራ ወታደራትን ፖሊስን ኢራን ኣጽዋርኩም ኣቐሚጥኩም ሙሉእ ናጽነት ረኸቡ ወይ ሞት ክትመጽኣኩም እያ፣ ርጉጽ ሞት ክመጽኣኩም እዩ፣ ጽቡቕ ድማ ኣይክኸውንን ኢሉ። ትራምፕ ኣብቲ ባዕሉ ዝውንኖ ትሩስ ሶሻል ዝበሃል ማሕበራዊ መራኸቢ ኣብ ዝለጠፎ ቪድዮ እዩ ሰለስተ ኣባላት ሰራዊት ኣሜሪካ ከም ዝተቐትሉ ድሕሪ ምርጋጽ ዝያዳ ኺሳራታት ክህልዉ ከም ዝኽእሉ ዝሓበረ። እቲ ፕሬዚደንት ኣብ ኢራን ዝካየድ ዘሎ ስርሒታት ክሳዕ ኩሎም ዕላማታት ዝዕወቱ ክቕጽል ምዃኑ ሓቢሩ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኣሜሪካን እስራኤልን ሓበራዊ መጥቃዕቲ ብምክያድ ንላዕለዋይ መራሒ ኢራን ድሕሪ ምቕታለን ኢራናውያን ነቲ ኣብ ኢራን ዘሎ ስርዓት ከውድቕዎ ጸዊዐን። ትራምፕ ኩሎም ነዛ ህሞት ዝጽበዩ ናጽነት ዝናፈቑ ኢራናውያን ሃገራውያን ተባዓት ክኾኑ፣ ደፋራት ክኾኑ፣ ጀጋኑ ክኾኑ ሃገሮም ክርከብዋን እጽውዕ። ኣሜሪካ ምሳኻትኩም ኣላ ኢሉ።